المهم ماشي ديما الشكل هو اللي كيغلب، وماشي ديما ضروري خص الحاجة تكون زوينة باش تكون بنينه. بغيت نصاوب شي حلوة تكون سريعة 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 باش ما نوقفش في الكوزينة، حيت une fois كنوقف بزاف تضرني ظهري. قلت خصني ندير شي حاجة باش دغيا نخرج. المهم جبت داكشي اللي عندي، لحت انا واحد جوج بيضات، زدت عليهم واحد 3 الفرماجات كانوا بقاو تما في الثلاجة ما كاينش اللي رضاهم، واحد المعلقة ديال العسل، داك العسل فيه الشهد داكشي باش بان لكم هكذاك، وديك المعلقة ديال العسل غير شاط علينا من الفطور حطيتها تما، واحد 3 د المعلقات الزنجلان، شوية د الملحة، واحد الفانيلا. المهم داكشي اللي كيدار في الحلوة درتو فيها صافي، وزدت لها شوية نكهة الزهر. الحلوة فاش كيكون فيها الزنجلان وتا النافع، نسيت النافع ولكن معليش جات زوينة هي بالزنجلان، تيعجبني يكون فيها ما زهر، النكهة ما زهر زوينة صراحة. ايوا وزدت لها هنا شوية الكوك، واحد 3 ديال المعلقات، واخا صراحة في المذاق في التالي ما بانش فيها كاع واش فيها الكوك، بصح جات زوينة واعرة واعرة واعرة. الشكل ديالها ما جاش واعر صراحة، لكن هي جات زوينة. ايوا المشاهدين، وانا نزيد لها كاس ديال الزيت، كاس كامل. ملي بديت كنكورها بدات الزيت كتخرج، ما فهمتش فين كان عقلي. جوج بيضات دير لهم كاس الزيت، راه خصني ندير غير نص كاس، ولكن pas mal بصراحة جات هشيشه ديك الزيت هشاته. بديت اخويا هنا الدقيق شوية، وانا اخويا داكشي كامل اللي كان عندي تما في ديك الاخرى، ما داكشي اللي بقى عندي الدقيق جمعاتو لي هادي، هو اللي جمع لي هاد. المهم داك السوائل جمعهم داك الدقيق اللي كان عندي، هياك خوات ما بقى فيها والو صافي تجمعات. ها هي جات ال pâte ديالها زوينة مبسبسه حيت كثيرة فيها الزيت. ودابا هنا بديت تنكورها. هذه الصراحة صلح لها تقطع، يعني بحال صابلي تسرحيها وتقطعي، ولكن انا قلت لكم ما بغيتش نوقف، ما مسالياش. بديت كنكور ونخشي فيها هكا باش ندير لها الشوكولاط في التالي. ساعة اكتشفت ان ما بقاش عندي الشوكولاط وعكزت نخرج للحانوت وخليتها هكا، ولكن راه جات واعرة، كنشكر راسي جات فنه بنينه. ايوا صافي هذه هي الحلوة. ايوا صافي بارك عليكم، يلا نوضوا في حالكم، الله يعاوننا ويعاونكم. اجي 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 اجي، في ماشية في ماشية، اجي اجي معليش نزيدو نزينو شوية. لقيت عندي هاد الشوكولاتة في الثلاجة، ايوا وانا نهزها درتها في الماء السخون، غليت الماء مزيان وحطيتها فيه حتى دارت، حتى دابت، وبديت كنقطعتها واحد تقريبا غير رقيقه، بديت كندير بحال هكا والو ما بغاتش، وانا نجيب قطعتها تقطيعه نيت هي هذيك. ايوا عمرتهم بالشوكولاته، صراحة جا الشكل احسن، احسن من بلا شوكولاط. هنايا شفتو كي كدير، ها هي قطعتها باش تخوي مزيان، دابا مزيان دابا هو صافي. بديت كنخوي فيهم بحال هكا، صراحة الشوكولاط زادهم مذاق وعطاهم شوية. المهم شوية الوجه، ما كانش عندهم الوجه دابا ولا عندهم الوجه. ايوا صافي اختي، دابا الا بغيتي تمشي الله يعاوننا ويعاونك. يلا تهلاو فراسكم. وها الحلوة ديالي كي جات.